لاحظتوا واحد الحاجه، نقول مثلا في المجتمع تيكونوا جوج الاصناف. الصنف الاول تيكون زعما صعيب وصارم في القرارات ديالو و زعما كتخافوا منه. كاين واحد النوع الثاني اللي سخي كيعطي، وكتلاحظ ما كتلاحظوش، ديما داك اللي قاصح كيشدو معاه الطريق، كيكونوا معاه مزيان، واخا كيعاملهم خايب، واخا ما كيعاملوش مزيان، واخا ما كيعطيش مثلا الحقوق ديالهم، وكيشدو معاه الطريق. وهذاك اللي مزيان تيبرمج على هاد القضية هادي، تفكر تقول زعما غادي ندير معاهم الزوين ونعطيهم الحق ديالهم، نوقف معاهم هو يتعامل معايا مزيان، يكون معايا زوين، داكشي اللي كنتوقع. هادي واحد.